التاريخ اللي ما سمعناش في القضيه هذه. اسكو غلطنا كيما بروغراميناش ان دوزيام ماتش في هاد اللي لا دات فيفا اللي من حقنا نلعبوا دو ماتش؟ بيان سور غلطنا. علاش غلطنا؟ نقولوا في لي بلاطو هاد لا سيمان بوندون لو ماتش هذا اللي تلعب المدرب ما يعرفش الفريق الوطني هكذا صح. قال لك لعب ليكيب تيب، عطاو له ليكيب اللي لازم تلعب مام لي رومبلاسون هو عطاوهم له، دخل ليكيب تيب تاعو يلعب بالماتش هذا، ومن بعد تقول لك ما نلعبش، لعب مع بوفاريك وهذا وقتاش يعرف لي جوار هذا؟ وقتاش يعرف لي جوار ديالو؟ هنا صابروف بلي ليكيب مديور كلش مديور في الورقه. توت اونترينور يجي جديد ما يعرفش هذاك الفريق وعنده لي تسع باش يلعب لي ماتش اميكو، يلعب لو ماكسيموم 3 او 4. هذه وحده. ثانيا يقول لك مليح يربح 6 خير ما يلعب مع ايكيب يخسر بتات ماتش ولا يدخل له الدوت. يا اخي لا نضحك انا خطرت لعبت معها لي رومبلاسون تاع لي تيتيلار تاع لي زوطو، ميم لي زوطو كان جاو في 30 يلعبوا ما ينجموش يافونسيو. لا لوجيك فو كو ليكيب ناسيونال لو كان تاع صح دخلنا افيك سوا ديزون يقول لك السيستيم دو جو تاعو. انا سي با داكور، لعبنا بلو ميم سيستيم دو جو كيما هاد موالفين تلعب لالجيري دوبوي لي هادو ماليام يجيو درك لي زونترينور هادي سي لا ميم شوز. هادي وحده. مع لي زوطو ما نجمتش دير حوايج يا رضوان سي تري امبورطون. لي زوطو لوجيكمون كنا واش نديروا لهم لي زوطو؟ من السونتر ما يزيدوش يطلعوا لي زوطو، من الرون سونترال ما يفوتوش الرون سونترال تاعنا، نحكموهم ونبداو نخدموا لي زوتوماتيزم تاعنا باسكو زيتي ترو فابل. احنا لا يا دو مومون وين لي زوتو لحقت لنا لا سيرفاس دو ريباراسيون تاعنا في نهايه المباراه خاصه. النهايه سي 90 دقيقه لحقت صح. لوجيكمون يقول لك ما تفوتش السونتر. كيفاش تفوت السونتر؟ هذه زوج. ثالثا انت ماركيت سير 3 بالاريتي 2 كوفرون بينالتي هكذا ما كرييتش وكنت رابح 5-0 في لا بروميير ميطون. دوزيام ميطون سجلت هدف واحد. ما كرييتش، ما شفناش دي فاز دو جو تاعنا فور ولي زوتو فاب. شفنا تاع لي زوتو ترو فاب بصح انا راني نلعب، انا شفت هكذا بكل صراحه سكو جي في. ولكن درك حنايا المشكل انا واش متحير شويه. المدرب جا جديد عطاو عنده جروب دو جوار وهو عنده الورقه، هذا يلعب في بلجيك هذا يلعب كذا، بصح هادو تاع الزوج هادو اللي جاو جدد ما نشوفهمش. علاه ما تشوفهمش يا اخي فيها ماتش باري؟ اي فهمني علاش تكلم على بن ناصر وهني. بيان سور لازم نشوفهم، سي دي زاتاكون فرحان يهضر لازم نشوفهم والوليدات لازم نشوفهم. الاخرين نعرفهم، الناس سليماني نعرفوا، محرز نعرفوا، هو مام يدخل في الاخر يشوف براهيمي محرز. براهيمي نقول له بور لو ميتر اون كونفيونس باسكو جاز اون فاز شويه مش عليه باسكو سي ان تري بون جوار يولي سي تو افي نورمال فهمني. مي هادو انا نشوفهم علاه سي لا ميم شوز. هذا ما كان انا نحوس نفهم علاش سي لا ميم شوز. لو بون لو ريست من درك تروح ديريكت ما تلعبش ماتش حتى الكاميرون سا سي لا ريسبونسابيلتي دو لونترينور، والمسؤوليه تاع كره القدم بطبيعه الحال. سمير اسكو اسبوع حديث كثير على لقطه اسلام سليماني مع طفل صغير وين رفض انه يعطيه الورده. خلينا نشوفوا ونشاهدوا هذه الصوره لاسلام سليماني لما رفض طفل صغير انه يمنح له ورده. كان في حديث لسليماني، انا شخصيا تحدثت معه بخصوص هذا الحادثه، واكد لي بانه هذا الطفل الصغير صديقه يعني يعرفه جيدا. سي قال لك سي مون بورت بونور هذا الطفل ويعرفه مليح، سي بور سا سي كومبورتي دو سيت مانيير. قال لك بدليل انني ما قلت له هذوك الورده هذه تعطيها للفريق المنافس، ما تعطيها لناش ليكيب المنتخب الوطني. ما كان حتى واحد يمد الورد للمنتخب الوطني. وفيه صوره اخرى تظهر اسلام سليماني هنا هو يسلم على ذاك الطفل او يسلم عليه هنا. فوالا هاي لا فوتو وين كان وقف لي صوره فقط كان يسلم عليه لانه يعرفه
جيدا. قال لك انا ما كانش منها هذه الحكايه اللي قالوا بانني نتكبر على طفل صغير، ضخموها شويه لانه حتى هو تقاس من الناحيه هذه. قال لك انايا كيفاش نقول طفل صغير، قال لك انا قلت له باسكو نعرفوا هذا لو جون هذايا. قال لك متعود عليه كل ما يجي كل ماتش يجي ليه يقول له اسمع لازم تماركي فوالا لو كوب تاعهم. قال لك سي مون كوبا، قال لك سي كوم صديقي الصغير. واش عليه صديقه ولا خوه صغير واش عليه؟ بصح انت تو ميدياتيزي. كاين لي كاميرا بارتو، كاين لي كاميرا لو كان ما يعرفوش باللي صاحبك في الصالون في الدار قول لهم بعدايا لا تو ميدياتيزي ان جاسباري هو دارها كيما راك تقولوا هو يقول ايه بالنيه وكذا. بصح الناس تشوف ليماج ماهيش تشوف الولد يعرفه ولا صح. جا الولد عطاك ورده ونورمالمون يمدوها ليكيباج نديها الورده ونبوسو ونعنقوه سوراسك الولد ليماج لا التلفزيون كاع يشوفوه صح ولا لا؟ صح الناس قاعد تشوف هذا. وبالتالي هو تقلق من هذه الصور اللي تداولتها مواقع التواصل الاجتماعي رفيق، وين داولتها مواقع التواصل الاجتماعي رفيق، وين قال لك انا حبوا يرجعوني كانني متكبر وطني. وحتى انت مومون دوني في المنتخب الوطني في نهائيات كاس العالم 2014 خرجوا حتى حكايه بلي دخلت انت درع في بلاصه بودبوس. هذيك مازال نوليو ليها يعني بوين وصلنا. اسكو يصراو هذه الامور في المنتخب الوطني؟ انت لعبت في المنتخب الوطني مع مدربين كثيرين، يعني لعبت سنوات في المنتخب الوطني من سنه 98. اسكو كي تجوا داخلين كاين لو بريمي تيرور ولا في بعض الاحيان جوار اللي يحس نفسه يقدر يتيري يقول له خلي انا نتيري، ولا كيفاش كومون راك الحاجه الاولى راك في منتخب كاين ديسيبلين وكاين كاين قانون تسمى قانون تاع غرفه الملابس. هذه في النوادي تلقاها. واش رايك المنتخب الوطني من البدايه هذيك تاع ترفد المورال اناني هذيك كاع نحيها نقولوا بعد تولي حومه اناني انا نتيري ولا. بصح هنا عندك من البدايه المدرب يقول لك عندك لو سون با ماش قادر تيري. يعني جاي كاين الاول البريميتير دوزيام وتروازيام. كاين دي ماتش صعاب تكون 0-0 كاين اللي كي تجي بيناتي على الدرنيير مينوت عندك 90,000 مام البريميتير يقول الدوزيام يتيريها. صارت لنا صارت لكم نهار تيرازياني. لا صارت تاع السينيغال كانك السينيغال كاليفيكاسيون السينيغال في عنابه كان بريميتير ومن بعد كاين دوزيام. جات بريمير بيناتي انا تيريتها ومن بعد جات بريمير ومن بعد جات الدوزيام. على ليبوك كنا دانيير مينوت كراوش رفت البالون دوكا تروح تضارب معاه قدام 90,000 صافي. كراوش هو اللي رفد المفروض انت تيري. انا اللي كنت ديزيني نتيري لي بيناتي ومن بعد كان دوزيام رفدها قبل البالون حط البالون ما تروحش تنحي له البالون تزيد ما ديكونسونطريه ما عندك حاجه غير حاجه زيد في هيا معليش راك سير يقول لك وي راني سير اتكل على ربي. مثال عندك يا خليتها من بعد راطاها ما كاتب ربي بالك كنت ريتها انا بالك راطيها ما تدري الله اعلم صح. ولكن في هذه النقطه هذه تاع الضربه كاين الاول غلام هو اللي ديسيدي يقول لك هذا في سان ماتش فاسيل كنا واقيلا شحال 4-0 يقدر غلام معليش يمدها لو بيتر هو باش يزيد يماركي يطلع باش يزيد 23 هدف. سليماني ما حبش يتيري وقال بودبوس اعطيها لي قالوا معليش نعطيها لك صافي ريان صافي بصح وين تلحق واحد يدير انا نتيري والاخر نتيري هنا اللي يدخل روحه في امور مثل هذه المدرب هو الباترون اي نوض يقولوا نو سي توا ديرك انت اللي تيري ضربه جزاء يعني هو اللي يعني من البدايه حتى ولو اول مباراه ماشي سوبرفيزي هذه ضربه جزاء ينوض يعيط فلان يخسر فيه يقول له نو هذاك اللي تيري هاي ليك هذا هو الورو تاع المدرب. شيخ ورابح ماجر اعطيني الصوره تاع مباراه الجزائر اوغندا 3-0 صورة علي بن شيخ ورابح ماجر لما بن صاولة يسلك لما تشابك بسبب تمريره ماشي بسبب تنفيذ ضربة جزاء، ولكن يعني نيوز باش يفهم الجمهور انه في المباراة هذه كانت الامور ماشي كيما نفسها تاع لي زوطو رابحين 4-0 مباراة سهلة. في المباراة هذه نذكروا الجزائر خسرت 4-1 ما تورينيش الهدف مازال الهدف كسيله ومن بعد باش نوروا الهدف يا كسيله اعطيني الصوره فقط باش نشرح للجمهور كاش اللي سي باسي في المباراه هذه يا علي بركه ما تشوش راك تشوش يا علي دير تشويه شوف الصوره وجاوب لي على الصوره. انا نعرفها الصوره على بالي تعرفها كل ما تجاوبني نذكر الجمهور بانه في المباراه هذه 4-1 خسر المنتخب الوطني في اوغندا وكانت نتيجة الشوط الأول هنا بالجزائر لازم يفوزوا 3-0. نتيجة الشوط الأول كانت 0-0. بعدها في الشوط الثاني سجل ماجار عن طريق ضربة جزاء، بعدها بن صاولة الهدف الثاني 2-0 وفي الدقائق الأخيرة في الدقيقة 77 سجل علي بن شيخ الهدف الثالث اللي راح نشوفوه فيما بعد. ولكن قبل هذا واش صرا علي بن شيخ حتى انتم بكري كانت عندكم هذه المشاكل هذو تاع؟ لا شوف بريميرمون الماتش هذا
كان شغل لا بريسيون كان مع لوغوندا ما نخسروش ب4 لهيه لان لهيه كانت كارثه صافي ما لعبش حتى مباراه الذهاب لعبت الا مباراه الاياب هنا دوك كي تروح لافريك كي تروح نعم سيفيل كانوا لا جوست من قبلها اللي صارت كارثه كان سكوت برك يفالي غاني 3-0 بون او كور دو جو لعبنا مصطفى ضرب الجول يجبد في البار بون ما يهمش لاكسيون اللي صرا هذه انا في 25 متر دريبلي 2-3 جوار دخلت ماجر من لهيه ادروات قال لي لا ريسونتار دي تروح نعطي الماجر صح نعطي الماجر يماركيها كوم دريبلي 2-3 جوار بقى رديت تروح انا باش ندير له بتي بون ندخل بها حبيت نكملها ونبوطي خطت في الديفونسور خرجت مصطفى كان يعيط وانا نقول له ما تعيطش واحد ما تعيطش وما تسلكم بسهوله على كل حال ما تعيطش وما تسلكم بسهوله